تحدثتي عن الفئة الشبابية، اليوم تشوفين الطاقات الشبابية تواجدت أكثر بالمسلسلات العراقية، هل هذا الشيء مفرح؟ أكيد مفرح، احنا محتاجين هاي الطاقات الشبابية والروح الحلوة. احنا لازم يعني تجينا أجيال وتجينا يعني وجوه حلوة نحتاجها بهواي أعمال، يعني ما نظل احنا على وقتنا والأوقات اللي راحت.